خذها قاعدة: الأحلام لا تتحقق، الأحلام تصنع. كل الناس تحلم وتتمنى، ليس كل الناس تحقق ما تتمنى. يعني هذه حقيقة الآن أنت تعرفها. كل الناس قاعد تتمنى أشياء طوال الوقت ويتمنون الأماني، لكن أنت تعرف الأمنية ما تتحقق، الأمنيات لا تتحقق. أصلا أنت لما تتمنى لأحد شيء معناه أنك أنت ما تريد له أن هذا الشيء يتحقق. تتمنى لك السعادة معناته أنت ما راح تحقق السعادة، يعني لأن هذا شيء أمنية فلا يتحقق يعني. لكن مش كل الناس، مع أنها كلها تحلم كلها تتمنى، مش كل ما قاعد يحققون. الغالبية من الناس لا تحقق ما تريد. غالبية الناس يصل إلى آخر عمره وهو في الحقيقة ما حقق معظم الأشياء التي يريدها، إذا ما كان كل الأشياء. فقط أولئك الذين يصنعون الحياة هم الذين يحققون ما يريدون فقط، أما البقية فلا. بقول لك مقولة حق كارل جانك، هذا واحد من الأساتذة الكبار في علم النفس. أنا لما أقراها أحس يعني إيش كثر فسر كثير من المواقف في الحياة. يقول كارل جانك: إلى أن تجعل اللاواعي واعيا سيستمر، يعني اللاواعي، في قيادة حياتك وستسميه أنت القدر. هذه طبعا واقع معظم الناس، عايش على مسألة قسمة ونصيب. الزواج قسمة ونصيب، الوظيفة قسمة ونصيب، وأي شيء مو جيد يرمونه. إذا ما لقوا على أول شيء يبدون في الإسقاطات على القريبين، يعني أمي وأبوي، الحكومة، مجلس الأمة، الرئيس، كذا. ألقي على ما لقيت إبليس، الحسد، السحر أو شيء، تحول على أشياء غيبية يعني. إذا ما لقيت بعدين يبدأ يلقيه على الله دون علم منه، يعني هو ما يقصد بس يلقيه على الله. يقول هذا قدر الله، الله مقدر علينا كذا، خلاص قسمه ونصيبه خليك، فيخلي حتى بس يريح نفسه. وفي الحقيقة ما راح يجد تفسير آخر إنه حل ما حسم الموضوع الأول. فكل اللي في اللاواعي اللي موجود كذا في ذهنك وانت ما تدري عنه، ولا تعرف أفكارك، ولا تعرف نواياك، ولا تعرف مخططاتك، ولا تعرف وين الله حاطك كذا، هذا اللي باللاواعي ورا. يعني أنت إذا ما تحوله إلى واعي بدأ تنتبه له وتعرف ما تريد وتعرف نواياك وتعرف ليش أنت تشعر هاي المشاعر وليش قاعد تحس بهذا الإحساس وليش هذا الموقف يتكرر معاك وليش هذه الأحداث تحصل لك. إذا ما عرفت هذا اللاواعي حولته إلى الواعي راح تضطر، ما عندك تفسير ثاني غير تقول والله هذا مسألة قدر. إذا ما كان مؤمن يحول الموضوع هذا إلى حظ، هو مسألة حظ. من الناس يعني تضرب معاها ساعات حظ، وناس آخرين ما يحصل معهم حظ. في ناس يسمونه حظ وفي ناس يسمونه قدر وكذا. والقدر ما له علاقة في الموضوع. القدر سيستم، قدر نظام، والقدر انتر اكتف، ما هو ستاتيك، ما هو مسألة ثابتة، هي مسألة تأخذ وتعطي معك طوال الوقت. أنت تغير نيتك يتغير قدرك، أنت تأخذ قرار يتغير قدرك. ممكن يكون أمور ماشية في اتجاهك أنت تغيرها وتختار شيء ثاني. ممكن أحداث الآن ستحصل لبلد والبلد هذا يقرر مسألة ثانية ويحط مخطط آخر، تتغير قدرهم يصبح شيء مختلف ثاني. ناس آخرين يخربون قدرهم، ناس ثانيين يعدلون قدرهم، ناس داخلين في طائفية، داخلين في قبلية، داخلين في عنصرية، داخلين في كذا، حيتبهدلون، حيتلعوزون، حيتغربلون. هذا طبيعي عادي، هم اختاروا هذا الخيار، هذه النتائج الموجودة. ناس ثانيين يذوبون هذه المسائل، يبعدون عنهم هذه المسألة، يحترمون القبيلة لكن لا يحترمون القبلية، يحترمون العنصر لكن لا يحترمون العنصرية، يحترمون الطائفة لكن لا يحترمون الطائفية. فعندهم قوانين تشرع ضد القبلية، ضد الطائفية، ضد العنصرية، ضد العوائلية، لأنهم يحترمون هذا لكن لا يحترمون ذلك. هم الآن حطوا منهج في الحياة، هذا المنهج حولوه إلى شيء واعي، حولوه إلى قوانين، حولوه إلى كذا. من أغبى يعني الغباء تجد بعض العرب يقول لك اللي قوم فرنسا ولا أمريكا الثورة الفرنسية ولا الثورة الأمريكية. لو أي واحد مطلع على تاريخ أمريكا يعرف أنها كلام فراغ، كلام فاضي. لأن اللي قوم أمريكا 56 رجل قانون اجتمعوا وجلسوا ووضعوا القانون، ثم 300 شخص من عدة ولايات، 13 ولاية جو فوضعوا الدستور الأمريكي، وضعوا حقوق الإنسان، وضعوا الأمنمنت، وضعوا الحضارة الأمريكية اللي سيقومون عليها، وضعوا كيف سيناقشون موضوع الدين، كيف سيناقشون موضوع العبيد، كيف سيناقشون موضوع الحياة، كيف سيناقشون موضوع الحريات، هذه وضعوها في دستور. مو ثورة التي قام في ناس، فكر، وجدت نية، أصبح مسألة واعية، بني دستور.
فلذلك أصبح هذا الإنجاز اليوم تشوف حضارة، اليوم تشوف حضارة لنا كذا، مو بنتها ثورة. الشارع لا يصنع شيء، كيف يصنع فاقد الشيء لا يعطيه؟ كيف تأتي بشخص غير واعي يقوم دولة واعية؟ كيف تجيب شارع هو أصلا يعاني، لا يحترم الإنسان، لا يقدر، ما يعرف يسوق سيارة مثل البشر، ما يحترم المرأة، ما يحترم الطفل، ما يحترم كيف تستطيع؟ هذا الشعب الآن يريد أن يقوم دولة أو حضارة، يعني كلام وايد كبير عليهم، هم يقومون حضارة. تحتاج ناس تفهم هذه المسألة فتحول أن التغيير مش من الخارج، التغيير من الداخل. حول اللاواعي لواعي، حول الأحلام لخطة عمل، حول الأفكار إلى مشاريع. أنت الحين حولت الشيء السلبي أو الشيء الحالم كذا لشيء واقعي. الحلم يبقى حلم حتى تحوله إلى شيء. على طاري الحلم، وذكرت أنا في قواعد سابقة في السنة الماضية، الحلم ما له علاقة في أنت تنام وتبدأ تحلم حلم وكذا. احنا نقصد في الحلم أنت شيء تبي تشوفه، أما اللي تشوفه في المنام فهو منام، ما له في الحقيقة قيمة، ما له أي قيمة، لا تعطي قيمة كثيرة ولا كذا، ما له أي قيمة حقيقية إلا اللي أنت القيمة اللي تعطيه إياه. ولذلك حتى في الحديث الصحيح الرؤيا على رجل طائر، رجلي طائر مو على جناح، على رجل، على رجل طائر إذا فسرت وقعت. أنت كيفك فسرها بالطريقة اللي تبي. واحد شاف نفسه طاح من الجبل ما اعرف شيء، قام قال اوكي طاحت همومي، واحد ثاني قال لا بتصير لي مشكله، اثنينهم يصير لهم اللي هم قالوه. كيفك انت تفسر كذا؟ وقت تسمع الى تفسير الاحلام انت قضيت على نفسك. اذا تستمع الى تفسير الاحلام قضيت على الاحلام. كتب الاحلام وتفسير الاحلام مقرها مكان واحد، سله المهملات. بس اذا في بيت عندك فيه كتاب تفسير الاحلام انت عندك مشكله. حياتك يفسرها لك الاخرين، مستقبلك قاعد يفسرها لك ناس، انت وضعت مستقبلك بيد الناس، هم يفسروا لك ماذا يريدون منك. ومعتمد كذا بالغيبيات كذا، وانت تضع مستقبلك وحياتك، تتزوج ولا ما تتزوج، تروح ولا ما تروح، تسافر ولا ما تسافر، بيد مفسر. شيء يعني. ثم بعد ذلك يقول والله انا ما عندي كنترول على حياتي وانا ما عندي الحالم. انا اتكلم عن الحلم، الشخص الذي يرسم خطه، رؤيه يبي يحققها، حلم يبي يصنعه. الحالمون، في ناس حالمون وفي ناس مستمتعون ومنجزون. انت لك الخيار تكون من الناس الحالمين ولا من الناس المستمتعين والمنجزين. خلينا ناخذ تمرين في صناعة الحلم ونتعلم كيف نعمل ذلك. اوكي، هذا تمرين في صناعة الحلم. انت تشوف حلم ممكن ما تبي تصنعه، شفت حلم خلاص انفت عن يسار 3 مرات انتهى. شفت رؤية حتى في بالك يعني بس ما تبيها، خلاص غير، وعندك الكنترول، انت دائما في اللحظة عندك الكنترول. شفت حلم تبي تحققه، انت تبي تصنع هذا، انت عندك حلم ان ما ادري شنو، تكون تاجر، تكون وفير، تتزوج، تملك سيارة، تكون روحاني عالي، يكون وعيك مرتفع، ايا كان كيفك انت، الخيار لك. اختار اول شيء في البداية، اختار حلم تبي تحققه وصار لك فترة. يعني من الافضل تختار لك حلم. مرة اخرى اذا انت متمرس في تحقيق الاحلام اختار حلم كبير، نص ونص، اختار نص. إذا لسه بادئ اختار حلم بسيط، يعني يمكن يكون مسألة بسيطة وأنت صار لك فترة تود تحقيقها، بس حقق نجاح وابني على النجاح، حقق نجاح وابني على النجاح حتى تأتيك قناعة أن النجاحات تتحقق. أوكي، دير بالك من ذولا اللي يقول لك ما يتحقق وما كذا، بعدين هم ويثبتونها، وسبحان الله الكون يثبتها لهم. يعني بالنهاية القدر يتعامل معهم، هو سيستم، فيثبت لهم ما يريدون. فمن يريد أن يثبت أن الأشياء ما تتحقق، فعلا الأشياء بالنسبة له ما تتحقق. من يريد أن يثبت أن الأشياء تتحقق، بالنسبة له الأشياء تتحقق. كل اللي تقوله صح بالنسبة لك، بس ما ينطبق على الآخرين، ينطبق عليك فقط، باستثناء القوانين الكونية اللي تعمل من خلالها. يعني. رقم 2، حددت الآن، تحط يعني يفضل أن تختار مرة أخرى حلم صغير. يعني رقم 3، الآن حط لك مخطط تفصيلي. أوكي، أنت تبي هذا الحلم تبي تحققه، تبي المسألة الفلانية، هدف تبي توصل له، حط الآن مخطط يعني تفصيلي. رقم 4، حط له سياسة تخطيط. إذا ما تعرف تخطط تعلم تخطط، وإحنا نعملها على طريقة سمارت. طريقة سمارت يعني اللي هي أول شيء لازم الهدف يكون سبيسيفيك واضح، ثاني شيء لازم يكون هذا ينقاس ميجرد، يعني ثالث شيء لا أنت يعني منطبق مع الإيكولوجي مالتك، مع البيئة، ما تسوي شيء ناشز في البيئة. فتختار الأهداف على وفق الطريقة هذه. تعلم ما هي المعايير التي تضع فيها خطة صحيحة، ثم تحط الكلام عشان تستطيع تتابع صح. رقم 5، مرة أخرى إذا ما كنت تعرف تخطط تعلم التخطيط، بعدين ركز ولا تحيد عن متابعة الخطة حتى تحقق الحلم. كثير من الناس عنده شيء، يبدأ شيء بعدين يروح ينتقل لشيء ثاني، بعدين يبدأ شيء بعدين ينتقل لشيء ثاني دون أن ينجز.
تعلم تنجز، خلاص حطيت لك خطه استمر عليها، لما تخلص اوكي حط خطه ثانيه، لما تخلص حط خطه ثالثه. انا اعرفها لان كانت في نفسي شيء، انتقل من شيء لشيء من شيء لشيء من شيء ما انجز، الان ما اسويها. خلص شغله ثانيه في ودي اسوي شغله اصر، لما اخلص الشغله خلصت شغله ثانيه اوكي انتقل اللي وراها، بعدين هاك استمر، بعدين تجيني تعرف الحماس هاي تقل كذا بشيء ثالث، خليك مستمر حتى تتعود. لما تتعود بعدين خلاص تصير انت منجز، يصير الانجاز عندك اهم من التنوع. رقم 7، بعد ما تحقق هذا الحلم، بعد ما تصنع هذا الحلم، دور الان على حلم غيره وابدا مخطط جديد. اللي يعرفون في التخطيط ما له داعي يسوون هذا الكلام، انهم عندهم خطه عمل، عندهم رؤيه واضحه، عندهم مخطط، عندهم متابعات، يعني يحطون رؤيه لمده كم سنه الى الامام، يحطون مخطط لمده على الاقل 6 شهور الى سنه. اول التخطيط كان بعيد المدى، اليوم ما عاد التخطيط بعيد المدى ينفع. جوجل خطتها لمده 6 شهور، ياهو 8 شهور فقط، ابل 8 شهور، فيضعون مخطط فقط 6 شهور 8 شهور، ماشيين مع قانون مور يعني. اليوم لما تسمع دوله تتكلم عن الخطه الخمسيه بليز يعني سكيب، لان كأنك ما سمعت الكلام هذا، ما تستطيع، لانك ما تستطيع تتنبأ بهذه الخطط الى هذه السنوات كذا. وخذها قاعده، الاحلام لا تتحقق، الاحلام تصنع.